ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا النهارده نعمل مع بعض القرص الطريه الفلاحي على اصولها كده، بطريقه زمان، بطريقه امهاتنا واجدادنا. القرصه الطريه دي اللي تاكليها بحته جبنه ماشي، تاكليها مع كوبايه شاي بلبن، مع كوبايه شاي ساده. شايفين الطراوه قد ايه هشه ومستويه سوا مظبوط وسمنتها مظبوطه؟ بجد تحفه. يلا بينا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف بنعملها ازاي. بس قبل ما نبدأ، اللي ما يعرفنيش، انا اسمي رانيا. اتمنى تشرفوني وتتابعوني في قناتي. يلا بينا كده نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف بنعمل الجمال ده ازاي. مبدئيا كده طبعا اول حاجة بنجهزها هي الخميرة. علشان تطلع معاكي كده عجينة القرص حلوة، بنحب نشغل الخميرة الاول. كوباية مية دافية، ولا هي سخنة ولا هي ساقعة، مية دافية. بنزل عليها كده ب5 معالق من السكر. النهاردة انا هعمل مقدار 3 كيلو من الدقيق. انتي بقى حابة تقللي المعيار بتاعك، هقولك برضو مقدار الكيلو دقيق الواحد بياخد قد ايه. يبقى عندي كوباية مية دافية، بنزل عليها بكيس خميرة فورية. الكيس ده تقريبا بيبقى 12 جرام، يعني بيبقى حوالي معلقة كبيرة هرمية. بندوبهم مع بعض ونركنهم على جنب. عندي بقى هنا ده كيلو من السمنة. انا النهاردة استخدمت سمنة بلدي. بحط كيلو من السمنة ومعاه معلقتين كبار. انا ده يا دوبك سيحتهم على النار. والدقيق بتاعنا زي ما قلتلك دول 3 كيلو دقيق. نزلنا عليه بكيس بيكنج باودر، ونزلنا عليه بنص معلقة ملح. السمنة بتاعتنا يا دوبك سيحتها، السمنة مش سخنة خالص، يا دوبك فككتها بس كده، بالظبط زي ما انت شايفة كده. بنبدأ بقى، عايزة تلاقي القرصة بتاعتك ناعمة كده وحلوة، اخدمي العجين كويس، بس الدقيق بالسمنة كويس جدا زي ما هتشوفي كده. بايديكي بقى كده واشتغلي. انا بعد ما لقيت نفسي مش عارفة اشتغل كويس على الرخامة، خدت الطبق ونزلت بيه بقى في الارض، وفضلت ابس فيه بقى حوالي تلت ساعة. طبعا انا مسرعة الفيديو علشان خاطر ما اطولش عليكم. بس اهم حاجة لازم زي ما انت شايفة كده تشربي كويس الدقيق كل السمنة بتاعتنا. وطبعا السمنة لو انت حابة تعمليها خليط سمنة وزيت، سمنة بلدي وزبدة، زي ما تحبي. الخميرة بتاعتنا هي كده اشتغلت، نزلنا عليها بمعلقة من الخل. وعندي اللبن برضو دافي، يا دوبك فاتر كده. عندي دول هنا كيلو ونص من الحليب. طبعا عايزين حليب كامل الدسم، ويفضل لو كمان يكون لبن رايب هيبقى احسن بكتير. بنبدأ بقى نلت كويس. طبعا انتي على حسب الدقيق، ما تنزليش بكمية اللبن مرة واحدة غير لما تتأكدي ان هي لسه محتاجة تاني، لان كل دقيق بيختلف عن التاني. انا عارفة العيار بتاعي 3 كيلو بياخدوا كيلو ونص دقيق مع كوباية المية الدافية. بيطلع العجينة مظبوطة طرية، ولا هي بتلزق جامد، ولا هي قاسية. زي ما انت شايفة بقى كده، فضلت اخدم في العجينة لغاية ما بقت بالنعومة اللي انت شايفة. طبعا واضح ان السمنة بتاعتها مظبوطة. بنركنها بقى تختمر في مكان دافي. زي ما انت شايفة بقى الحجم الضاعف اهو، اظن واضح التخمير بتاعها. ما شاء الله. انا بدفي الفرن بتاع البوتاجاز وادخلها في الفرن 10 دقايق بالظبط بتكون اختمرت. نيجي بقى هنا لتشكيل. طبعا لو انت بتحبيها قرصة صغنطوطة هتعملي التقطيعة قد الليمونة. احنا بنحب القرصة تبقى كبيرة كده زي بتاعة زمان. بعملها كده مثلا في حجم البرتقانة الصغيرة زي ما هتشوفي كده. انا طبعا هحاول اقرب لك الكاميرا من الناحية التانية علشان تشوفي بالظبط التشكيل. بنعمل السرة بتاعة القرصة من تحت علشان خاطر لما تيجي تبططي القرصة ما تلاقيهاش فلقت منك من الجنب زي ما هتشوفي كده. اتمنى لو وصلتي لحد هنا تكوني بقى عملتيلي لايك، وما تنسيش تشتركي في القناة وتجربي القرص بطريقتي وتقوليلي عملتيها والنتيجة عاملة ايه. بجد القرص دي خطيرة. زي ما انت شايفة بقى، انا باكد عليكي السرة بتاعت القرصة بنحطها من تحت. اخدميها حلو برضو كده بكلوة ايدك علشان تطلع ناعمة والدايرة بتاعتها مظبوطة. بنخلص بقى كل الكمية بتاعتنا تشكيل، بنشكلها كلها مرة واحدة.
زي ما انت شايفة ما شاء الله 3 كيلو ملولي الصينية الكبيرة دي. نيجي بقى للتبطيط، بنبدأ طبعا باللي قرصناها في الأول. هنا كده أنا عندي هما صينيتين دول اللي أنا بخبز فيهم. بنجيب الصواني اللي هنخبز فيها الأول، بنفرد فيهم اللي اتقرصوا الأول. زي ما انت شايفة السمك ما تخففيهاش قوي، ما تخليهاش رقيقة زيادة عن اللزوم، علشان احنا عايزين القرصة تكون معانا محملة كده، وقرصة طرية ما تكونش ناشفة زي الكحك. يعني مثلا سمكها حوالي من 2 ل3 سنتي، مع الارتفاع بتاع الخميرة كمان هتلاقيها انتفخت شوية كمان. انا بقرب لك كمان اهو، برضو زي ما انت شايفة مفيش اسهل من كده. وطبعا واضح ان القرصة بتاعتنا طرية، بتتفرد بكل سهولة. مش عايزة العجينة بتاعتها تكون ناشفة، عجينتها بتكون كل ما بتبقى لينة كل ما بتلاقي القرصة طرية معاكي. زي ما انت شايفة بقى الكمية المحترمة دي كلها من ال3 كيلو. نيجي بقى للتسوية. فرن نار متوسطة، الجناب ببقى مهدياها يا دوبك شمعة. القرصة تبدأ تستوي، نعلي الجناب حاجة بسيطة، ما تعليش علشان وشها ما يتحرقش في الأول وتكون القرصة لسه نية. زي ما انت شايفة بقى كده التسوية بتاعتها الوش ومن تحت في منتهى الجمال. هوريكي كمان دلوقتي القرصة من تحت شكلها ايه. هنا كده بقى كمان انا بوريك اهو اللي انا عاملاهم في الصينية الكبيرة، بنقلهم في الصينية اللي هخبز فيها بكل سهولة، ولا الخمرة بتروح بتاعتها ولا اي حاجة. شايفة الجمال؟ حاجة اللهم بارك ما شاء الله. اعمليها بقى زي ما قلتلك بالطريقة دي. حطيهم بقى في اكياس وشيليهم في الفريزر، وقت ما تحبوا تستخدموا طلعيها قبلها بنص ساعة ولا بساعة، وسيبيها بس كده في الهوا، هتلاقيها كأنها لسه مخبوزة. لو عجبتكم الطريقة بتاعتي ما تنسوش تدعموني بلايك. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.